متفقين؟ دونك هاد لا رياكسيون انفلاماتوار يعني هاد الباريير ناتوريل مثلا لابو اين فوا غطرا ليزيون ديال لابو هاد لي كاركتير هادو ماشي دقه وحده تيبانو دقه بوحده يعني او نيفو دو رياكسيون انفلاماتوار كطرا دقه كطرا باغ دي زيتاب. اول ايتاب ديال لا رياكسيون انفلاماتوار كشفوا معايا. اول ايتاب ديال لا رياكسيون انفلاماتوار شنو هي مارجيناليزاسيون. شنو هي مارجيناليزاسيون؟ يعني التهميش هي مارجيناليزاسيون. Ça veut dire que هاد لاجي هذا لونتيجين مي طرات لا ليزيون ديال لابو ها هو دخل لونتيجين وانتشر تحت من لابو تحت من ليبيديرم. دونك ها هما لي سيلول ايميونيتير. شكون هما لي جلوبول بلون؟ ليميونيتي اني هما لي جلوبول بلون اللي هما لي مونوسيت و لي بولينوكليير كلهم غيتدخلوا. دونك هادو اللي هما لي جلوبول بلون فين خاصهم يمشيو؟ خاصهم يمشيو عند لونتيجين، لكن ما يمكنش ليهم يمشيو. علاش ما يمكنش ليهم يمشيو؟ حيت لي فيسون سانغين لاحظوا معايا بانهم مسدودين. لاحظتوا مسدودين البيبان، ها هما هادو بالبيبان مسدودين. دونك اول حاجه اللي كطرا ليا في مارجيناليزاسيون هي التهميش، اي ان لي جلوبول بلون تيدورو في لا سيركولاسيون سانغين. دونك انا بما ان عندنا هنايا هو لوكاليزاسيون ديال لونتيجين، شنو غيطرا في هاد البلاصه بالضبط؟ غاديو يلصقوا ليا على لي سيلول ايبيثيليال، لي سيلول دي فيسو سانغين هما هاد لي سيلول ديال لي فيسو سانغين. شنو غيبدا يطرا؟ غيبداو يلصقوا عليهم لي جلوبول بلون. علاش يبقاو يلصقوا عليهم؟ باش من هنايا اين فوا يتحلوا يخرجوا. يعني غنعطيكم واحد ليكزومبل اللي ساهل. غندير هاد البوان هادي هنايا وغنقول لكم انا خاصني نوصل لهاد البوان هادي. دابا انا غنبقى غادي، الا بقيت غادي غنبقى غادي نيشان ميمكنش نخرج. لكن الا بقيت واقف هنا وعندي البوان هي اللي خاصني نمشي ليها، شنو خاصني ندير؟ غنبقى غادي وكنقرب حتى كنوصل ليها. دونك نفس البرانسيپ تيطرا ليا او نيفو ديال لوطوروت. كتكون غادي في لوطوروت غادي نيشان، كتكون مثلا خاصك تخرج للكازا، ما غتبقاش غادي في الفوا الثاني، لا خاصك ترجع للفوا الاول وتخفض السرعه، تخفض وانت غادي كترجع لليمين حتى كتخرج من الطريق. نفس البرانسيپ تيطرا ليا. ها هما لي جلوبول بلون داير ليا في لا سيركولاسيون سانغين، ولكن لوكاليزاسيون ديال لونتيجين كاين هنايا. دونك هنا فين كاين لا ليزيون شنو غيبقى يطرا ليا؟ غيبقى يطرا مارجيناليزاسيون دي جلوبول بلون، سيتادير تهميش الكريات البيضاء. تيبقاو يقربوا من لي فيسو سانغين، يبقاو يقربوا باش اين فوا يتحل الباب غيخرجوا غيمشيو عند لونتيجين. متفقين؟ دونك ما يبقاوش غادي بداك الفيتاس اللي كتمشي به هذيك الفيتاس اللي كتمشي به لا سيركولاسيون سانغين، لكن تيخفوا الفيتاس ديالهم باش تيشدوا ليا في لي سيلول دو فيسو سانغين. يعني مهمه بزاف، علاش حتى طولت فيها. دونك شنو غيطرا ليا هنايا؟ لا بقيتو عاقلين في لي جلوبول بلون اللي قلناهم لي بازوفيل. Les basophiles vont transformer en mastocytes. Donc, les basophiles, علاش يوليو mastocytes؟ حيت les basophiles مي كطرا ليا مارجيناليزاسيون ديال لي لوكوسيت، مي كنقول لوكوسيت هما لي جلوبول بلون au niveau ديال لي cellules épithéliales. مي كنقول لي cellules épithéliales, ce sont les cellules les constituant le vaisseau sanguin. هما هاد لي سيلول هاد لي فيسو سانغين عطا لكم الصوره هنا توضيحيه اللي تيكونوا لي فيسو سانغين. دونك اين فوا كطرا مارجيناليزاسيون لي بازوفيل بالضبط، سطر عليها كتبها سطر عليها. لي بازوفيل فا ترانسفورمي اون ماستوسيت، خلايا بدينه. علاش خلايا بدينه؟ حيت وسط منهم ولا تيطرا ليا ليبيراسيون او لا فورماسيون ديال دو كومبوزون اللي هما ليستامين، اي بروستاغلاندين. المهم نكتبها لكم هنايا باش تنقلوها. دونك
مي كطرا لي بروميير ايتاب هي المارجيناليزاسيون غطرا لي اول حاجه هي لا مارجيناليزاسيون دي غلوبول بلون او لي لوكوسيت او نيفو دي سيل ايبيثيليال. ثاني حاجه ديك الساعه شنو غطرا ليا لا ترانسفورماسيون ديال لي بازوفيل اون ماستوسيت pour libérer deux médiateurs chimiques qui sont les médiateurs chimiques les هما l'histamine et prostaglandine. Donc شنو هو le rôle de l'histamine ou prostaglandine? Le rôle de l'histamine ou prostaglandine هو vasodilatation, ça veut dire la dilatation des vaisseaux sanguins. لاحظوا معايا هنا يمكن مسدودين مي غطا الليبيراسيون ديال l'histamine غيمشي تمود عليا au niveau ديال les vaisseaux sanguins. مي غتموت على l'histamine البروستاغلاندين او نيفو ديال لي فيسو سونغي شنو غيديرو غيتحلو. لاحظ معايا كيولاو تحلو شتيهم. دونك علاش تحلو؟ حيت فوق منهم تموضع فيهم شنو l'histamine. لاحظوا معايا لتحت ما تحلوش حيت ما ديما ندير بالتحتانيين هادو خصهم يبقاو مسدودين. اولا غيطرانا واحد كتسمى النزيف الداخلي. هذاك النزيف الداخلي غيطرانا المشكل. دونك هادو ما خصهمش يتحلو متفقين كتسمى ايموغاجي انتر. باغ كونطخ هادو خاصهم يتحلو باش شنو غيطرا غيخرج ليا. لاحظ معايا مزيان غيخرجوا ليا لي غلوبول بلون هاهما غيخرجوا ليا لي غلوبول بلون. دونك كنسميها لا ميغراسيون دي غلوبول بلون اولا ديابيديز. شنو هي الديابيديز؟ الديابيديز هي لا ميغراسيون دي غلوبول بلون او دي لوكوسيت au niveau de localisation de l'âge. هي لا ميغراسيون ما كتبقاش غير نيشان لا. الديابيتيز شنو هي لا ميغراسيون بار اسمع لا فورماسيون دي بسودوبود. شنو هما لي بسودوبود؟ هما سو سون دي برولونجمون سيتوبلازميك او لا سو سون دي ديفورماسيون دو لا ممبران او لا ممبران سيتوبلازميك ديال لوكوسيت. يعني ان لا سيلول هي دايره دونك ميمكنش تخرج نيشان ما عنديش رجلين. دونك شنو خاص دير؟ غتكون واحد الارجل ولكن كاذبه يعني ماشي بصح غير برولونجمون واحد ديفورماسيون تبقى تعوج لا ممبران. هادوك الارجل اللي كاذبه تيتسمى هما ارجل دي بود لكن كاذبه على بسودو بود يعني ارجل او كنقول لكم رجلي راكم تشوفوني بود وكنقول لكم بسودو يعني كاذبه يعني ماشي بصح. دونك شنو هما لي بسودوبود؟ ce sont des déformations de la membrane cytoplasmique du leucocyte. Alors là, ce sont les déformations, alors là, ce sont des prolongements cytoplasmiques comme ça. Le prolongement cytoplasmique entre parenthèses, déformation de la membrane cytoplasmique des leucocytes. Donc, mais quand la formation des pseudopodes et la migration à la diapédèse, مي تيخرجوا ليا هنايا عارفين بان لا سيل انا لي غلوبول بلون ما عندهمش رجلين. دونك داروا لي بسودوبود بقاو تيشدوا ليا في لي فيسون. لاحظوا معايا شدوا ليا في لي فيسون سونغي. دونك ها هما لي لوكوسيت وها هو اجي. دونك كيفاش انا اجي او لا لوكوسيت او لي غلوبول بلون او لا كنسميو دابا ماكروفاج. لا بقيتو عاقلين في البروميير بارتي كنقول لكم مونوسيت ولكن او نيفو ديال لي تيسيو كتحول لماكروفاج. دونك هاد لي ماكروفاج هادو غيمشيو او نيفو ديال اجي لكن ماشي ساهل باش يمشيو عند اجي ما عندهمش رجلين. دونك شنو خاصها طرا ليا؟ خاصها طرا ليا ديرنيير بارتي اللي كتسمى لا شيميوتاكتيزم. شنو هي الشيميوتاكتيزم؟ شيميوتاكتيزم سيت اون ايتاب شيميك. كاين واحد الايتاب واحد المرحله كيميائيه. سافو دير كوا؟ سافو دير غيجيو عندي واحد الحوايج مبغيتش نهضر عليهم واحد لي كومبوزون كنسميهم لي كومبليمون ما غنهضرش عليهم دابا ما نشرحهمش حتى نوصل لهم عاد نشرحهم على الهاتف باش تفهموا مزيان. واحد لي كومبوزون واحد لي ميدياتور. هذيك لي ميدياتور غيديروا بيناتهم واحد لي رياكسيون شيميك باش ياتيريو باش ياتيريو لي غلوبول بلون او نيفو ديال اجي. ومي غياتيريو لي غلوبول بلون فيغ اجي غطرا ليليميناسيون ديال اجي باغ واحد الميكانيزم كتسمى فاكوسيتوز اللي غنشرحوها ان شاء الله مور هادي. دونك شنو قلنا دابا كوم ريزومي ولكن هنا ما شرحناش مزيان نحاول نشرحها مزيان. قلنا بان لا ميغراسيون او لا ديابيديز ديال لي غلوبول بلون او دي لوكوسيت هنايا تيخرجوا ليا
موراها كطرا شيميوتاكتيزم الى جيستيون دي زاجون باثوجين. شيميوتاكتيزم شنو هي؟ واحد لي كومبوزون تيتسموا لي كومبليمون. هاي غنكتب لكم هنايا غنشرحوها. هاد لي كومبليمون هادو تيديروا واحد لي رياكسيون شيميك بيناتهم، بحال دابا هادو لي بران مثلا كتحطها في الماء وتبقى دير واحد الكشكوشه مثلا، بحال تخيلوا معايا ديك الكشكوشه بحال كتبقى تاتيغي، متفقين؟ بحال مثلا انا في الجليج واقف نورمال، لكن ملي غندير مثلا الصوابل ديالي اولا الماء في الجليج غنزلق. علاش غنزلق؟ يعني بحال متبقاش الاحتكاك. نفس البرانسيپ هنايا، لي غلوبول بلون عندهم واحد الاحتكاك ميمكنش لهم يتمشاو. دونك الا بقات يطرا واحد رياكسيون شيميك اونتر لي كومبليمون اللي غنرجعو ليهم، بقاو طرا واحد رياكسيون شيميك، شنو غيبقى؟ غيبقى اتيغي، تلقاو اتيغيو لي لوكوسيت فيغ لونتيجين. شنو كطرا ليا هنايا؟ واحد الفينومين اللي كتسمى لا فاكوسيتوز، ما غنشرحهاش دابا، غنشرحها في طابله اخرى، اللي كتسمى فاكوسيتوز. سافو دير ليليميناسيون ديال لونتيجين. دونك حاولنا نشرحو داكشي بالتبسيط الممل. علاش؟ مبغيتش نزرب عليكم ندير لكم واحد الفيديو هذا يمكن غنقسمو 3 ولا 2، ولكن باش تفهموا، انا بغيتكم تفهموا تحفظوش، متفقين؟ دونك شنو قلنا بان السيستم ايمونيتير اني عنده 3 ديال لي زيتاب. اول حاجه الباريير ناتوريل تيحبسوا ليا لونتيجين، اون فوا تهرس ليا لونتيج تهرس ليا الباريير، يعني تخترق ليا الباريير غطرا واحد رياكسيون انفلاماتوار. هاد لي باريير درنا سيباراسيون ديالو 3 حوايج: باريير ايكولوجيك شيميك او لا بيوشيميك او ميكانيك. قلنا بان ملي كطرا ليا لا ليزيون او نيفو د لا بو اللي هو باريير ميكانيك كطرا ليا واحد رياكسيون انفلاماتوار. درنا لي كاركتيرستيك ديال رياكسيون انفلاماتوار، دابا غنشرحهم واش تسيو تبع معايا دابا، كتب معايا. لي كاركتيرستيك ديال باريير انفلاماتوار يعني اون روجور ا كوز دو كوا؟ ا كوز د لا ديلاتاسيون، يعني فازو ديلاتاسيون، فازو يعني فيسون، وديلاتاسيون يعني التمدد، يعني تمدد الشعيرات الدمويه. لا فازو ديلاتاسيون ملي غيطرا التمدد ديال الشعيرات الدمويه غيخرج لي واحد لا سورتي ديال لو سون، غيخرج لي الدم، وداك الدم ملي غيخرج لي فين غيبقى؟ غيبقى تحت من الجلد هنا. وشنو غيعطينا؟ غيعطينا اون روجور، متفقين؟ غيعطينا اون روجور. دونك شنو ا كوز دو كوا؟ ا كوز دو لا ديلاتاسيون دي فيسون سانغين. عقلوا عليها شنو نزيد. قلنا اون سونساسيون د لا شالور، سيتادير ان لو كور ديالي تيطلع ليا لا شالور يا اما لوكال يا اما جينيرال باش طرا ديستريكسيون ديال لي زاجون باثوجين. على كتشكل السخانه، والسخانه شي حاجه بوزيتيف، لكن فهاد 3 ايام وفهاد 38 كتولي نيجاتيف بحال الكورونا فيروس. عندنا un gonflement causé par quoi? Causé par la migration des leucocytes vers l'antigène. تخيلوا معايا دي لوكوسيت كلهم غيتجمعوا عند لونتيجين، بقى درا ليليميناسيون ديالهم اولا ديستريكسيون ديالهم. شنو غيبقى يتجمعوا هنا وشنو غيعطينا هنايا؟ واحد غوفلومون، واحد الانتفاخ. علاش؟ حيت النومبر ديال لي غلوبول بلون كثار بزاف، متفقين؟ وعاد عندنا اون دولور. قلنا علاش؟ قلنا ليكسيتاسيون ديال لي نير. دونك دابا غندوزو لا بارتي جديده اللي هي لي لوكوسيت، كيفاش يديروا ليليميناسيون او لانجيستيون دي زاجون باثوجين اللي غنديرها في الحصه الجايه اللي هي لا فاكوسيتوز. شكرا بزاف على التتبع ديالكم، وكنتمنى انكم تكونوا كتفرجوا فيه المره الاولى بطبيعه الحال باش تفهموا، عاد تكتب معايا، ما تفرجش فيه بحال كتفرج في شي فيلم ولا مناظر. دونك صافي مزيان. يلا